انا عايز اسالك سؤال. ايوه قول. الكلاب ممكن انها تاكل مثلا لحم حمير زي الاسود ولا الكلاب بتاكل لحم حمير بقى طبعا زي الاسود. كويس، مش زي الاسود، بتاكل لحم حمير. انا حمير. مديكي ظهري ها. وهي كل انواع اللحمه بياكلها الكلاب برضه. بس تبقى مسلوقه طبعا. لا احنا بناكل رو برضه. بنربي كلاب على رو. بس بيبقى بعد كده في اللونج تايم بيبقى غلط على جسمهم او على معدتهم عامه. لا بالعكس، ده اللحمه المسلوقه بتبقى البروتين بتاعها قليل متكسر طبعا. طبعا. لا احنا بنحب ناكل دايما رو مفروم مع خضار علشان الفيتامينز. بنفرم يبقى الخضار كده كميه اكتر من لا الخضار نص البروتين. علشان الفيتامين الدي، لان طبعا حياه الكلب في الفيتامين دي اكتر حاجه تهمه يعني. طيب انا هسالك سؤال، انت طبعا ما بتديش خضار؟ لا بدي قليل جدا ساعات لازم. لو كوسه او كده بتاع عشان ابتدي يعني اعمل ريكفري للمعده بتاعتهم. بس ما بديش جرجير. بص جرجير. لا تعالي بقى هنا عشان قلنا على الجرجير ده. تعالى هتيجي معايا. تعالي وسيبيها. هو اللي انا اعرفه ان الاسود تعالي طيب سيبيها، مش مشكله سيبيها. اول حاجه بتاكل المعده صح؟ لا احنا عندنا ما بناكلهمش المعده. احنا ما بناكلهمش المعده، لا هم بياكلوا لحم فريش. ما بياكلوش الامعاء بتاعت لا انا اقصد في البريه بياخدوا الفيتامين من المعده صح فعلا. بياخدوا او بيعملوا ريكفري للامعاء بتاعتهم او مثلا معدتهم من الامعاء بتاعت الفريسه.